Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. En el video de hoy les presentaré los idiomas y los idiomas que aprendo. Neden ve öğrenmekten amacım nedir söyleyeceğim size. Bu yüzden kulaklarını iyi açık ve benden daha yakın olmalı. Belki biraz ilham alırsınız benden. O yüzden ne bekliyoruz? Haydi başlayalım. السلام عليكم، أهلا مرحبا يا أصدقاء، أنا سنة وأهلا فيكم في قناتي قناة لايت سترايك. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا وسهلا فيكم بعالمي، وفي هالعالم راح أقدم لكم محتوى عن تعلم اللغات، الجورنال ومراجعات للكتب وغيره كتير. بفيديو اليوم راح أحكي لكم فيه عن تعلم اللغات بشكل عام والسبب اللي بيخلينا نتعلم أي لغة، وراح أحكي لكم كمان عن اللغات اللي أنا بتعلمها وشو هدفي من تعلم كل لغة، بالإضافة إلى إمتى بدأت أتعلم كل لغة. فيلا نبلش. أول شي عنا شو سبب تعلم اللغات بشكل عام وشو الفائدة من تعلم اللغات أساساً. الأسباب بتختلف باختلاف الناس واختلاف شخصياتهم، والأسباب عديدة كتير، ممكن ينتج سبب من أي مكان، لكن الأغلب بيتعلم اللغات لأسباب إما دراسية أو وظيفية أو معيشية، وبعضهم بيتعلموها مجرد هواية، مجرد ملء وقت الفراغ اللي عندهم. وبالنسبة إلي تعلم اللغات هو من أجمل الهوايات اللي بيمتلكها أي إنسان، لأنه من خلالها بتنفتح أبواب وعوالم جديدة لثقافات جديدة لأشخاص جدد، وإنت في مكان واحد بس. وهلأ صار وقت إني أعرفكن على اللغات اللي أنا عم بتعلمها. أول لغة هي اللغة الإنجليزية. طبعا كما هو متعارف عليه إن اللغة الإنجليزية كنا نتعلمها من المدرسة كما أغلب الناس. بالنسبة إلي بدأت بتعلم الإنجليزي بسن صغيرة، وقتها تعلمت الحروف، الأرقام، بعض الكلمات البسيطة، وطبعا كملت بعدها دراسة وتعلم الإنجليزي بالمدرسة، لكني ما اكتفيت بالمنهج المدرسي وحبيت إني أتوسع أكتر، فقررت وقتها إني أبدأ أتابع مسلسلات وأفلام عشان أقوي اللغة، لأن أنا من النوع اللي بيتعلم اللغة من السماع ومن المشاهدة. فعلا بعد متابعة الكثير من المسلسلات لاحظت إنه في تطور باللغة، صرت أفهم بدون ترجمة، صرت أفهم الحكي، ما صرت أحتاج ترجمة وغيره كتير. بالنسبة للسبب اللي خلاني أتعلم الإنجليزي هو سبب عام، ممكن الكل إنه يكون عنده نفس السبب، واللي هو إنه دراسة، غير هيك إنها لغة العصر ولغة العالم بهالزمان، وهي صارت الوسيلة التواصل بين أفراد العالم كله. تاني لغة هي اللغة الإسبانية، وهي اللغة المفضلة لإلي، والسبب إنها المفضلة عندي هي لأنه أول لغة تعلمتها بعد اللغة الإنجليزية، وهي أول لغة دخلتني لعالم تعلم اللغات. بدأت بتعلمها من المرحلة المتوسطة بعد ما طور مستواي باللغة الإنجليزية، إلا أني وقتها تعلمت مجرد الأساسيات البسيطة كالحروف، الأرقام، العبارات اليومية، لكن بدأت بتعلمها الفعلي بعد تخرجي من المرحلة الثانوية. تعرفوا مرحلة الدراسة شوي صعب وضغوطات، يعني ما قدرت إني أوفق بتعلم الإسباني وتعلم والمدرسة، واللي خلاني انجذب لهاللغة هو طريقة نطقهم للحروف وكلامهم ولغتهم، غير إنها لغة سهلة كتير على اللسان، وغير إنها بتحتوي على مفردات كتيرة من اللغة العربية، من اللي بخليها سهلة التعلم. وهدفي من تعلمها هو مجرد إضافة لغة جديدة وتعلمها كهواية وملء وقت الفراغ اللي عندي، وغير هيك إنه أكمل تعلمها اللي بقي بالنص. هلأ صار وقت أحكي لكم عن اللغة التركية. بالنسبة لهاللغة ممكن صدموا من اللي رح أحكي لكم إياه.
غير إنه بصراحة أبدا ما كنت مخططة إني أتعلم اللغة التركية أبدا أبدا أبدا. لكن مع الأسف إني دخلت بعالم المسلسلات التركية وتابعت كتير من المسلسلات اللي خلاني أتعلمها وأفهمها بشكل كتير كويس. ولما لقيت نفسي عم بفهم المسلسلات بدون أي ترجمة، فيني أحكي، فيني أعبر عن اللي بدي إياه بكل سهولة، قررت إني أتعلمها بشكل أصح وبشكل أعمق. بما إني وصلت لهالمرحلة، بدكم تعرفوا كم مسلسل تابعت لحتى وصلت لهالمستوى؟ كتير لدرجة إني ما بعرف قديه هي، لكن فيني أذكر إني تابعت ما يقارب 20 مسلسل تقريبا، وهذا دليل إنه ما في أي شي مستحيل، فينا نتعلم أي لغة من أي مكان وبدون أي توقع. آخر لغة عندي هي اللغة الإيطالية. بالنسبة للغة الإيطالية كان نفسي كتير إني أتعلمها من لما اخترت إني أتعلم إسباني، لكن بحكم إنها بتحتاج لتركيز أكتر من الإسباني أجلتها لبعدين. ومن فترة قريبة جدا قررت إني أبدأ فيها وأستفيد من تشابهها باللغة الإسبانية بتعلم اللغتين من بعض، يعني بتعلم اللغة الإيطالية مع اللغة الإسبانية بنفس الوقت. وطبعا هاللغات الأربعة ليسوا سوى بداية في عالم تعلم اللغات، لأن واحد من أكبر طموحاتي هو إني أتعلم أكبر عدد ممكن من اللغات، وإني أتعرف على ثقافات جديدة وعوالم مختلفة بكل لغة بتعلمها. غير إنه نفكر قريبا راح أبدأ بتعلم اللغة الصينية، غير إني كتير كنت مترددة وكتير كنت رافضة الموضوع، لكن بحكم الدراسة بدأت إنها تدرس بالجامعات وهيك، وبدأت تصير لغة مهمة بالعالم، فحسيت إنه لازم أتعلمها. وبحب لكم إنه لا تكرهوا أي لغة ولا تقولوا عن أي لغة إنها لغة صعبة، صعب إني أتعلمها، ما بقدر أتعلمها، لأنه هالكلمات كلها وهالعبارات بتترسخ بالمخ، وبعدين لما فعلا تحتاج إنك تتعلم هاللغة حتلاقي نفسك فعلا مو قادر أبدا إنك تتعلمها ولا بأي شكل من الأشكال. هالعبارات راح تكون إحباط لإلك، بالعكس خليك بين كل اللغات مهما كانت أنت قادر إنك تتعلمها. وبهيك بنكون وصلنا لآخر الفيديو. بتمنى إنه عجبكم، بتمنى إنكم أخذتوا الإلهام مني لتبدأوا رحلتكم الخاصة في تعلم اللغات واكتشاف العوالم الجديدة اللي عم تستناكم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، وفعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد، واكتبولي بالتعليقات شو اللغات اللي انتوا عم تتعلموها عشان نتعرف عليكم أكتر ونكون أصدقاء لغات. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد، دمتم في حفظ الله ورعايته.